تعلم لغة الCSS. في هذا الدرس إن شاء الله سوف نتعلم عن السيلكتور والسنتاكس تاعهم في لغة CSS، واللي هو شوز تري امبورطونت اللي لازمنا نتعلمه. من أجل هذا كريت فايل نرجستريه ونسموه سيلكتور and syntax in CSS comme ça .htm. نسجلوه وين؟ في أبوندر CSS. نزيدو another file ici notre file هذا الميم شوز، يعني نجيو هنا save as كور نيميرو 2، يعني الفايل تاع CSS المرفق بال HTML، ونسموه selector and syntax in CSS .css، يعني امتداد CSS ونحطوه بال HTML، نرجستريه في الميم ريبيراتور. فوالا نجيو هنا باش نكتبو الدوكيمون تاعنا HTML، نكونو دوكيمون HTML تاعنا عادي كيما نكتب selectors and syntax in CSS. ابري نجيو هنا الهيد، هذا في الهيد في البودي تاعنا نجيو نكتبو بايزون ان باراغراف، يعني ان باراغراف عادي كيما نعرفو على باراغراف ال HTML باليز باراغراف. ونبغاو باغ نزو اي تكست، باغ هذا العنوان، هذا العنوان باغ نزو، وبيا نحطو ان هيدر، باغ نديرو هنا ان هيدر باغ اشا. ابري ننزيو نحطو الهيد تاعنا اشا ونحطو هادي، فوالا نسجلوها. فكان حاب باغ نديرها كيما هادي، نعطي لها لا كولور اورانج وندير لها سونطري هذه الكتيبه هذه. باش ندير لهذا الشيء يعني درك لو كان يعني حتى حد الساعه ما كتبت حتى كود CSS هنا، كون نسجل ونشوفوا البراوزر واش يمدلنا. فوالا ديجا كاين واحد البروبليم، هذه لو جو دو كاركتير، هذا لا بروميير دي شوز، يعني لازمنا لا باليز ميتا، فباليز ميتا نديكراري الشار 7 اللي وليت هي فويت بار ديفو في HTML5 جو دو كاركتير. فوالا راهي ريدي. درك انا حاب نكتبها كيما تاع اورانج، نكتبها سونتر افيك كولور اورانج. دونك في هذه الحاله باش نديرو هذا الشيء يخصنا شنو؟ يخصنا ان دوكيمون CSS. حنا كرينا دوكيمون CSS، دونك باش نديرو هكذيك نجيو نديرو ستايل تاع الدوكيمون تاعنا، وبالاخص لا باليز يعني هيدر اشا باليز هذه. دونك انا باه نلحق لهذا الدوكيمون ولا لهذا الكتيبه هذه نلحق لها عن طريق ليليمون اللي تابع ليها اللي هو الاشا. دونك نهز هنايا ليليمون اشا. دونك باش ندير هذا، باش نلحق لهذا ليليمون، يعني كاين بليزير، يعني راح هنا يدخل نوسيون تاع السيليكتور، يعني كيفاش نلحق لهذا ليليمون انطلاقا من خارج دوكيمون CSS انطلاقا من دوكيمون HTML. هنا تدخل القوه تاع لي سيليكتور. دونك عن طريق السيليكتور داليمون، هذه لا بروميير ميثود. عندنا بليزير ميثود باش نقدروا نلحقوا لهذا ليليمون. اولتها نقدروا نستعملوا ليليمون سيليكتور، بياخذ سيليكتور داليمون، سيليكسيوني بلو نو تاع ليليمون، يعني تجي تكتب ليليمون تاعك، عفوا تكتب ليليمون تاعك HA وتحل معكوفتين. يعني هكذا رانا كرينا ان سيليكتور كي سابيل HA ويحتوي انطر معقوفتين للديكلاراسيون. احنا حابين ان كولور اورانج، هنا درنا ان ديكلاراسيون، نزيدو الزوجه اللي هي التكست لاين، يعني نحطوها في السنتر تكست لاين سنتر، يعني درنا دو ديكلاراسيون. سا سي لو بروميير ديكلاراسيون، وهذه ديكلاراسيون الزوجه. دونك دو ديكلاراسيون بارتي ديكلاراسيون، وفي بارتي سيليكتور حطينا لو نو تاع السيليكتور اللي هو بار اليمون، يعني على حساب الاليمون اللي حاب تلحق له. حاب تلحق لهذا كتبت لو نو تاعو، نسجلو CSS ونسجلو HTML. شوفوا النتائج، ما كان حتى يعني تغير كي درنا ريفرش. الدليل في ذلك، السبب في ذلك هو الدوكيمون CSS ما تمش لابيل تاعو هنايا. خصنا نديرو لابيل لهذا الدوكيمون ستيل شيت، هذا نديرو له لابيل هنا
عن طريق الهيد لاباليز لينك. لاباليز لينك هذيك كما عرفنا هي لاباليز تسمح لنا باش تكرينا لي زاتريبيو هي ريليشن، يعني العلاقه بين الدوكيمون HTML والدوكيمون تاعنا سورس CSS اللي هو ستيل شيت، تكست هو CSS، والاشرف هو الشما و بيان لو نيم. هنا عندنا لو نيم باسكو لي دو دوكيمون حطيناهم في لو ميم ريبيراتوار. كما يكونوش في لو ميم ريبيراتوار سي جوست دير لو شما، دير بروبريتي على فايل تاعك وتحطو الشما تاعو وان CSS، سجلو نشوفو النتائج. دونك تري بيان دارها اورانج التيرنونس في السونتر، يعني باغي كوم هادي. دونك حاجه مليحه. دونك تحكمنا واش هو يحقنا لهذا الاليمون اللي يحتوي هذا التكست عن طريق CSS، عن طريق السيليكتور اشر اللي هو سيليكتور ديليمون. وهنا عندنا دو ديكلاراسيون. ديكلاراسيون الاولى هي لا كولور كي ان اتريبي دو بوين لا فالور تاع لاتريبي. ابري بوين فيرغيل دوزيام ديكلاراسيون لا بروبريتي او بيان لاتريبي تكست الاين دو بوين لا فالور سنتر. دونك هكذا يتم ديكلاراسيون تاع ان سيليكتور في جميع الاحوال. دائما سيليكتور ابري ديكلاراسيون، سا ديبون لو نومبر دو ديكلاراسيون اللي تحب انت. تحب لا كولور، تحب تكست الاين متعلق بلو نومبر داتريبي افيك لي فالور تاعها. فوالا نحبو حنا باغ اكزومبل